الشربات غير بالعقل، على ثلاث مرات، على ثلاث مراحل، يعني غير بالعقل. الشربات لازم تسكبوها كامل، تخلوش منها الشربات، راح يشرب لكم غير بالعقل طبعا. اسمعوا هذا الصوت، شوفوا تلقوه يابس من الفوق، يابس حجرة. اسمعوا هذا الصوت بالملعقة أحسن، هكذا تعرفوا بلي قلب اللوز تاعكم ناجح 100%. اسمعوا.